شلون؟ سجل يا اخو رجل. ما اريد قهوة المرة يا بلال. ايه ايه ما تنشرب زل وليها. وليها. ابغي قهوة نسوات رجال يوم القهوة يسويها. سويها. بتر على ثنوة بدلال سنها خضام تشديها. تلقى بها لذة الفنجال من شب نار تصاليها. اليوم انا بوقتنا مهتال الناس خربت معانيها. سيف الرجل للمرة زمال يزم ورعه ويتليها. وعن الشكاله ما هو سعال سنها عينه يداريها. وش ما قالت له ما هو زعال يلقف يبي بس يرضيها من خوف غدي تبدي بحالة تلزيه مقرد على بي. وحيال تنبر رجل تحتال تبين وتخفي مواطيها. وصدت ما تبي تثير المال عن الغنم هي وراعيها. تبالها فلة وظلال وكل المكاليف يشريها. وكل يوم تنهج وتجيب اشكال من السوق تقضي بقضي. وهو يبريها لها عتال مثل السلوق يبريها. مثل السلوق يبريها. مثل السلوق يبريها.